وآل محمد. طبعا احنا اليوم نشكر الشيخ غزوان على هاي الدعوة، مشكورين عوامنا البيضان، ومشكور على هاي الدعوة الكريمة تجمع شباب محمد، بس رؤساء قوائم. طبعا احنا صارنا هواي ما قاعدين. تفضل الشيخ. انا خادم. الله يسلمك. اهلا وسهلا بعمام ابو محمد. هو احنا بيتي ما قاعد. وهذا مو مضيف البيضان، مضيف عمام ابو محمد كلها. اهلا وسهلا، واحنا نشكر الاخ احمد طنش ونبيل السليماوي وعمام ابو محمد على هاي فزعتهم الحلوة وتجمعهم الحلو. واهلا وسهلا بكم، كل الهلا. افلح من صلى على محمد وال محمد. قل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون. قبيلة البو محمد، تجمع شباب البو محمد الرصافة، شكر وتقدير. يتقدم تجمع شباب البو محمد بغداد الرصافة بالشكر الجزيل والثناء الجميل إلى الأخ الشيخ غزوان المحمداوي المحترم على موافقته المشرفة، مواقفه المشرفة والجليلة والإصلاح بين الناس ورفع اسم أهله وعمامه بين الناس، سائلين المولى عز وجل أن يوفقه ويحفظه ويرعاه. إعلام البو محمد محمد مسر الشريح، الشيخ الأول بالمناسبة. الشيخ الأول والنعم والنعم. يا ولد يا ولد يا ولد، عندنا ثلاث نقاط راح نحكي قبل لا يا ابو خليك. بسم الله الرحمن الرحيم. أفلح من صلى على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. حقيقة كل مجتهد وكل إنسان يجتهد ويعمل رفع الاسم، أولا قربة إلى الله، ثانيا يحافظ على الاسم ويرفع الاسم ويقدم ما يقدمه لعشيرته وابناء لحمته، خاصة هذه المدينة المظلومة. احنا نأيده ونشد على أزره ونقول له سير إن شاء الله وإحنا من وراك، وتوكل على الله وإحنا أخوتك وبظهرك. اليوم بمضيف البخت، بمضيف البيضان، عمامي وتاج راسي. زين احنا رحمة الله على، شكرا للضيافه شيخي، وشكرا لهذه الثقة اللي منحتونا انها انه نقلد اخونا احمد طنش خادم التجمعات، مو اقول تجمع، لا تجمعات عامة، وبالخصوص الى الشباب الرصافه ابو محمد. زين نقلد هذا السيف من اخوه الشيخ غزوان البيضاني، ومن البخت شاله من المضيف وراح يروح المضيف هذا لاخونا احمد. تستاهل كل الخير، زلمة شجاع تعبان على الاسم. وبارك الله فيك، بارك الله فيك، بارك الله. وهذا من عمامك ابو محمد، من عمامك. انا خادم العمام ابو محمد، واشكر طبعا اخي العزيز صاحب القلب الطيب الشيخ غزوان البيضاني على هذه الدعوة الكريمة شباب ابو محمد، ونشكر على هذه الهدية. طبعا هي هديه يعني الله شاهد ترفع من معنوياتي وتخليني اقدم هذا التجمع شباب ابو محمد. وانا اشكر ابو يوسف المشتتاوي على جهده العمامة بيت مشتت، وهاي الهدية ان شاء الله انا اكون احافظ عليها واقدم اكثر واكثر. وبالنسبة للشيخ مشكور طبعا على هذه الدعوة الكريمة شباب خادم العمامة، وانت ان شاء الله واحد اسم على اسمائنا، اي واحد يسعى وشرفتنا بهاي الدعوة الكريمة، احطه على راسي واحنا مشكورين. ورحم الله والديكم. مضيف بخت ان شاء الله، وهذا مو مضيف البيضان، مضيف ابو محمد ان شاء الله، مضيف ابو محمد مثل ما تكلمت انت. وان شاء الله اليوم احنا كله يجمعنا الاسم واحنا نشتغل الاسم ان شاء الله. الله يوفقكم ان شاء الله بحق محمد. ابو محمد سلم بويا وعارجه، بويا وعارجه باشا. اذا صار الفشك، اذا صار الفشك والله نذفل، والله نذفل. هذول اسماع نيبه وما يخافون، على العيلة عليهم ما ينامون. يا تربات السواتر من يهدون، دروج القاع بيهم من يفزعون. حمد خلف لثلاثة عاين سووا محراثة، حمد خلف لثلاثة عاين. الفتلة. التوزيع الشبكي سمير الدربي. يا غيرة عمام وزلم العمارة، البو محمد سلم يل تعرف اخباره، كلها سيوف وخوت وكلها بتار، تهد بينا الفشق لو دقت الغار، ويلودك ساس النيبه بالملعب واقف جنهبه، الويلودك ساس النيبه وبالملعب واقف جنهبه، بيرق عمامه الويلو لو عله، بيرق عمامه الويلو لو عله. يا حزام الظهر يا معدل رجاله، يا المتروس غيره وعادل عقال، بريحة جداد الهدى وفاله، والعشرين تشهد كلها خيال، عبود ويفرض قانونه جدهم سلمان تعرفونه، عبود ويفرض قانونه جدهم سلمان تعرفونه، ها واسمع عبود خيره ومرجله، ها اسمع عبود خيره ومرجله.